لك حيط مدرسة ودستور للي يعرف معانيها، وخسر هو وعمامه ما درس بيها، خسر هو وعمامه ما درس بيها. قلعة من الزمان الفات موش اليوم نبنيها. يا باسم خوش لك تاريخ والتاريخ ما ينضم، واذا جبنا الثوايا حساب اكيد بهاي نتكلم، اذا جبنا الثوايا حساب اكيد بهاي نتكلم. باسم مصدر العليا من عند الحكي ويلتم. ابو محمد هذا ابن عمك هنا، ابو محمد سبعة مسميات عليك انت بكربلاء هنا علم وانا ما لازم هو صاحب روح للشيخ حيضرب عليك، انا متاكد. سبعة مسميات عليك يا خالو ورد عندهن عد، الشجاعة والكرم والجود ولا الكلفة تقف تبسم، وصدق تحمد دخيل وتشبع الجوعان، والسابع رضك حيط يا ابو محمد. ابو لطيف صدق راعي الكلافة وكل وقت عازة، وللي ينخاك يوم الضيج عكازة، ولا صار الحكي فنك اقصد يم ابو لطيف يا من صدق تتوالى. هنا الك الدور هسه. بنجريو بنجريو. تدري ليش احبك واعتز بطاريك؟ ليش؟ لان تواضع عندك هواية، عسى الله يرضى عليك. ابو احمد والنعم والله. نجراو تواضع عندك هواية، عسى الله يرضى عليك. ها انتم عصاة التوجع، ها انتم عصاة التوجع، ويوم اللازم بالميدان انتم عصاة التوجع. يوم اللازم. حيدر ابن حي ذولا بالحكي علوم. يا شيخ حيدر تعبنا لك ابن حيط وذولا بالحكي علوم. ابو علي، ابو علي. وباسم والنعم منا وثلاث انعام بن عبدو. ابو لطيف. باسم والنعم منه وثلاث انعام بن عبدون، هذا ابد ما ينزاح. وابو لطيف والنعم منه وهذا بيرغ الجراح. ابو لطيف والنعم منه يا ابو عباس وهذا بيرغ الجراح. هاليوم نقل الحدر، هاليوم نقل الحد، كلهم حزنانين اليوم نقل الحد، كلهم وحق الله ونبيه وكل حرف خربتوها. وعلي مو ساير ناس، هذا قايد عام. ابو حسين والنعم وابو حسين مو ساير ناس، هذا قايد عام. هذا عنوان الجبور ما خطى النيشان، هذا عنوان الجبور الما خطى.